بسم الله وعلى بركة الله نكملو الكور ديالنا ديال لا ميكانيك دو بوان ماتيريال على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك، نسخة جديدة من الكور. الوغ في هاد الحصة غتكون الحصة الرابعة. الوغ شفنا ثلاثة الحصص في الكور ديال لا ميكانيك دو بوان ماتيريال، عبارة على الشابتر الأولى ديال رابيل ماتيماتيك. في هاد الحصة الرابعة إن شاء الله غندخلو لأول حصة عندنا في الشابتر 2 سينيماتيك دو ان بوان ماتيريال. كما وعدتكم الا تبعتوا معايا الكور من ا زد ما عادش تلقى مشاكل في ميكانيك دو بوين، يعني اي تمرين واي اكزام اي بروبليم غادي يجيك بسيط بزاف. يلا ركز معايا وحل معايا دماغك في هذه الحصه مزيان باش ما تلقاش مشاكل في الحصص الفايتين في الحصص الجايين ان شاء الله. اول حاجه نهضروا عليها الهدف من هذا الشابيتر السينيماتيك، يعني الحركه ديال واحد لو بوين ماتيريال. الهدف هما اننا نحددوا اربعه الحوايج. اول حاجه نحددوا لو بوزيسيون، يعني الموقع ديال النقطه ام بالنسبه لواحد اوريجين او، يعني او ام. غادي نحددوا اول حاجه البوزيسيون يعني او ام. ثاني حاجه نحددوا لو فيتاس، ثم ثالث حاجه لاكسيليراسيون. رابع حاجه انواع الحركه اللي عندنا، واش مستقيميه منحنيه دورانيه اهتزازيه اكسيتيرا. سي تري بيان. الوغ هذا هو الهدف من هذا الشابتر، شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ غنبداو باول حاجه وهي الارضيه. فاش نخدموا سي سامبلومون لا سيستيم دو كوردوني، غادي نخدموا في ربعه: لو كوردوني كارتيزيان، لو كوردوني بولار. هاد الجوج غنديروهم في هاد الحصه الاخرى غادي نديرو لو كوردوني سيلندريك وغادي نديرو لو كوردوني سفيريك. سي تري بيان. الوغ غنبداو باول كوردوني عندنا وهو لو كوردوني كارتيزيان دو ديمونسيون ديال جوج ابعاد. سي سامبلومون الا جينا نكتبوها هنايا جمله، يعني نقولو سوا الوغ سوا ار. دونك هذا سي ان روبير او، ياك نمركز اوريجين او اكس ايغريك. سي تري بيان. هذا اي ان روبير، ان روبير نكتبوها هنايا ان روبير. سي تري بيان. الا جينا نرسمو هاد الروبير عندك او ها هي، دونك وها لاكس اكس وها لاكس ها هي او اكس او ايغريك. دونك هذا هو اللي كيتسمى الروبير دو ديمونسيون ديال جوج ابعاد او اكس او ايغريك. سي سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف، وكنعرفوا هادشي راه درناه في الرابيل ماتيماتيك. دونك كنعرفوا ان هذا الروبير كيكون عنده دو باز. كتبوا هنايا دو باز اي جي. اي جي يعني لا باز ديالو اي جي. اي بالنسبه لاكس يعني اي ها هي اي سي ان فيكتور يونيتير ديال او اكس، وهذا لا فيكتور يونيتير جي ديال او ايغريك. سي تري بيان. اشنو قلنا؟ الهدف الاول اننا نحددوا الموقع ديال لو بوين ام. نفترضوا ان عندنا واحد لو بوين ام هاهي مزيان، هذه هي لو بوين ام. الهدف ديالنا نلقاو او ام. هاد او ام المتجهه او ام ها هي او ام. اشنو كتساوي؟ باش نلقاو شنو غنديرو الاسقاط. غندير الاسقاط، غنديرو من الاسقاط بالنسبه هذا كيكون عمودي. ديما الاسقاط كيكون عمودي بالنسبه للاكس او اكس. هذه نسميها ام صغيره، لو بوين ام صغيره. وهذه نديرو اللاكس الاسقاط بالنسبه للاكس ديال او ايغريك، وهذه تعطينا اكزومبل اش. مزيان. دونك هنايا غادي نديرو لا غولاسيون دو شال. اشنو كتقول لنا؟ كتقول لنا او ام صغيره غندخلو ام صغيره ما بيناتهم بجوج، يعني تعطيك ام صغيره زائد ام كبيره. سي تري بيان. الوغ الا قلت لك او ام صغيره فين راها؟ تقول لي ها هي او ام صغيره. عندنا واحد القاعده قريناها في الرابيل ماتيماتيك، هي اي متجهه نقدروا نكتبوها على شكل بحال او ام، نكتبوها على شكل لا نورم ديال او ام. او ام صغيره ياك فاش في لا فيكتور يونيتير ديالها. شكون هي فيكتور يونيتير ديال هاد لا نورم او ام صغيره؟ هو اكزاكتومون اي. ها هو اي، لان حنا قلنا اي ان فيكتور يونيتير بلوس. الوغ عندنا ام ان، ها هي ام ان. ام عفوا المتجهه ام هي ام صغيره ام كبيره. دونك هاد المتجهه، دونك اذا درنا لها الازاحه ها هي جبنا راه هي اكزاكتومون او اش. راه هي اكزاكتومون او اش المتجهه او اش. علاش درنا لها ازاحه؟ لان عندنا فيكتور يونيتير هنا جي. مزيان. دونك عندنا ان هي اكزاكتومون او اش، يعني هذه شنو كتساوي لنا؟ او ام صغيره زائد
او اش. متفق معايا؟ مزيان، روبلاسينا ام ان باش او اش، هنا ازاحه. دونك هنا شنو غتعطينا هذه؟ كتعطينا لا نورم ديال او اش. سي تري بيان، ا فوا اش فوا لو فيكتور يونيتير ديالو هو جي. سي بيان. دونك شنو كتساوي لنا او ام؟ هي المسافه، عفوا او ام صغيره هي هاد المسافه. هاد المسافه نسميها اكس. هاد المسافه من هنا لهنا، بما انها درناها الاسقاط على اكس، نسميو هاد المسافه اكس. وهاد المسافه اكزاكتومون غادي نسميوها ايكغيك. صافي. دونك يعني هاد او ام صغيره غتكون هي اكس اي مزيان بلس ايكغيك جي. سي تري بيان. او اش راه هي المسافه ايكغيك. الوغ السؤال المطروح هنايا، واش هاد المسافه اكس وهاد المسافه ايكغيك واش ثوابت، واش كونستونت، واش ما كيتغيروش بتغير الحركه؟ سي تري بيان، وي كيتغيروا بتغير الحركه. اكزومبل، الا جبت انا واحد لو بوين ام هنايا، الحركه ديال لو بوين جات هنايا، اشنو غادي تغير؟ غادي تغير بزاف د الحوايج. تغير القيمه د اكس غتولي كبيره ياك، والقيمه د ايكغيك مالها غتولي صغيره. دونك هنا كنلاحظوا ان هاد اكس فاريابل متحركه، وهاد ايكغيك حتى هي فاريابل، حتى هي كتحرك على حساب التحرك ديال الحركه ديال لو بوين ام. سي تري بيان. فيما دونك الا حددنا، الا كنا عارفين اكس و ايكغيك كنعرفوا لو بوين ان فين ما كاينه. وهنا كنستنتجوا واحد الحاجه مهمه، ان الاشتقاق الا جيت نشتق انا اكس على دي دو تي، اشنو غتعطينا؟ غتعطينا اكس بريم، ما تعطيناش زيرو. علاش؟ لان اكس مالها فاريابل متحرك. سي تري بيان، تعطينا اكس بريم. بينما الا جينا نشتقوا ايكغيك بداله زمن، دونك هنا شنو تعطينا؟ ايكغيك بريم. ها هي، ها واحد البوان. صافي، ايكغيك بوان يعني اشتقاق ما كتعطينا الزيرو، كتخالف لينا الزيرو. علاش؟ لان ايكغيك مالها ماشي شي حاجه ثابته. مزيان. شنو كنلاحظوا هنايا؟ كنلاحظوا فيه واخا حركنا ام هنا وحركنا ام هنا، ديما هاد اي وهاد جي كتبقى ثوابت، كيبقاو فيكس، ما كيتحركوش، كيبقاو كيما هما. واخا نجيب انا ام هنا، نجيبها هنا، نجيبها هنا، نجيبها هنا، نجيبها هنا، هاد اي وهاد جي كتبقى ثوابت. ومن هنا كنستنتجوا ان اي مالهم ماشي فيكس، يعني انها وي فيكس، يعني انهم فيكس، يعني ثوابت فيكس. دونك بما ان اي و جي فيكس، دونك الاشتقاق ديالهم دي دو جي على دي دو تي شنو تعطينا؟ زيرو. دونك ايغال نيت اكزاكتومون دي دو اي على دي دو تي. دونك اي و جي مالهم فيكس. دونك داكشي علاش الاشتقاق ديالهم بالنسبه للزمن وبالنسبه بارابور هذا الرابور هذا اللي سميناه ار، هذا عفوا الروبير، هذا الروبير اللي سميناه ار بارابور ار، نديرو هكا. بالنسبه لهذا الروبير هذا اللي سميناه ار، دونك راه هي في هذا الروبير كتعتبر كونستونت بارابور هذا الروبير هذا. سي تري بيان. الوغ ركز معايا مزيان. الوغ هذا فيما يخص هادو فيما يخص لو كوردوني كارتيزيان دو ديمونسيون. دابا غادي نشوفوا، نزيدو نكملوا بعض لي بروبريتي بالنسبه لاي، نديرو الرابيل راه درناهم في الرابيل ماتيماتيك. الا درنا اي فوا اي اشنو غتعطينا؟ غتعطينا ايكال 1. دونك هادشي كيكون مضبوط. اف اي جي في جي غتعطينا 1. دونك سي تري بيان. ولكن الا درنا اكزومبل اي في جي ولا جي في اي ايكال توجور زيرو، ولا جي في اي دونك توجور زيرو. دونك هاد لو بوين كاملين خاصكم ضابطهم مزيان بالنسبه لو كوردوني كارتيزيان دو ديمونسيون. اجي دابا نشوفوا لو كوردوني بولار. اشنو كنلاحظوا في هاد لو كوردوني كارتيزيان؟ اكس، الا عرفت اكس و ايكغيك نقدر نحدد لو بوين، وي متفق معاك. ولكن كاين واحد الحاجه اخرى، الا عرفتها نقدر نحدد لو بوين. غتقول لي شكون هي؟ هي الزاويه. يعني هاد لونغل هاد الزاويه هادي. دونك هاد الزاويه سميوها تيتا، سميوها في. بينما هاد المسافه هاد المسافه او ام هي او. سي تري بيان. الا حددت الزاويه، دونك نمحيو بعدا هادي باش يبان لكم شنو كنخدم. الوغ الا عرفت نحدد شوف والمسافه او ام اللي سميناها غو، دونك وغو الا عرفت نحددهم كنعرف نحدد لو بوين ام. صافي. اكزومبل، الا جبت انا هاد لو بوين ام من لهنا، اشنو غادي تغير؟ غيتغيروا جوج حوايج. دونك ها هي او ام، اشنو غتغير؟ غتغير الزاويه تولي فيها هي صغار، صغارت. وشنو المسافه غو مالها كبرات، ها هي غو.
سي تري بيان. اشنو كنستنتجو هنايا؟ كنستنتجو ان في اورو مالهم فاريابل بالنسبه لاش، بالنسبه للتي. يعني الا جينا نشتقوها بالنسبه بارابور هذا الرابور. الوغ شوف معايا، الا جينا نشتقوها دونك شنو غتعطينا؟ غتعطينا دي دو تيتا على دي دو تي. شنو كتساوينا؟ ماشي زيرو، كتساوينا تيتا بوين. تيتا بوين علاش؟ عفوا ماشي تيتا، في، حنا خدامين في ماشي تيتا، عفوا في، سمينا هادي في بوين صافي، في بوين. وهنايا اذا جينا هاد غو هادي نشتقوها يعني تعطينا دي دو غو على دي دو تي كتساوي لنا غو بوين، ماشي غو زيرو. ماشي اشتياق ديال غو كيساوي لنا زيرو. علاش؟ لانها ماشي كونستونت. تقدر تجيب بوين ام صغار هنا، تجي لهنا كبار اكسيتيرا. دونك هاد المسافه او ام ما كتكونش ثابته، واش اخر والزاويه. دونك الا حددت هاد جوج حوايج كيروبلاسيو لنا اكس و ايكغيك صافي. سي تري بيان. الوغ هنايا باش نخدم انا في هاد لو كوردوني بولار ضروري انني نخدم في واحد الحاجه سميتهم لي فيكتور يونيتير اورو اوفي. اورو اوفي سي تري بيان. هاكا هنا ركز معايا مزيان. في الكور ديالك راه تقدر تلقى اورو اوفي ياك، تقدر تلقى دونك اورو اوفي، تقدر تلقى او ار او تيتا، تقدر تلقى يو ار يو تيتا اكسيتيرا. يعني هادو اسماء كيسميوهم البروف ليكزام باش بابغا. يعني اسماء انت كتحطهم انت أو انت. المهم انك كتفهم انهم واحد لي فيكتور يونيتير، خاصك تعرف انت غير لو سونس ديالهم، لي ديريكسيون ديالهم، المميزات ديالهم صافي. شي حاجه اخرى ما عندنا ما نديرو بها صافي. دونك هنا اكزومبل، ها هي هذه هي غو. دونك نمحيو هذه، انت تبع معايا، هذه هي او ام يعني غو. مزيان، حيت انقولك انايا اورو فين راها؟ هي لا فيكتور يونيتير ديال لاكس او ام. سي تري بيان. يعني حيت نقولك انا اورو تقول لي عندها نفس لا ميم ديال لا ديريكسيون لا سونس ديال اش، ديال لا فيكتور او ام، يعني تبع او ام فين ما مشات. سي تري بيان. ها هي كتكون تبع او ام فين ما مشات. هذه كتسمى او ار. مزيان. عفوا شنو سميناها هنايا؟ اورو. اورو مزيان. وبينما اوفي كتكون ديما بروبونديكولير افيك اورو، يعني ديما كتكون عموديه. حيت كنقولوا عموديه يقدر عندها جوج احتمالات. الاحتمال الاول انها تكون في هذا الاتجاه هذا، في هذا السونس، يعني نسميوها او في، او انها تكون في الاتجاه المعاكس، يعني الاتجاه الاخر هي هذا، نسميها اوفي. يعني واحد فيهم. شكون اللي كيحدد لنا الاتجاه؟ حركه الدوران. حركه الدوران هذه على حساب انا الا درت لها الحركه الدوران هذه في هذه درتها انا من هذا الجهه، دونك يعني باللون الازرق يعني ان اوفي دايره هكا صافي. يعني اوفي دايره هكا. سي تري بيان. اذا كانت الحركه من هذا الجهه. الا كان العكس، الا كان العكس هنايا، الا كان العكس يعني غادي يكون من هذا الاتجاه. الا كان العكس غادي يكون هكا. حركه الدور فين كاينه من هذا الاتجاه، دونك غادي تكون اون في هنايا صافي. سي تري بيان. وهنا قلت لكم انه خاصكم تعرفوا الاسماء. دونك اي بروف عطاكم كيما كاين خاصك تخدم بهم صافي. عطاك يو ار او ار او، خدم بهم ما تلقاش مشكل صافي. حنا يلا حنا نبدلو حنايا كاع لي كوردوني، نقولوا اكزومبل في الكور هنايا غنبدلو حنايا ونخدموا بهم عادي. نديرو حنا هذه ما كيتخدموش بها بزاف في لي كور، كتلقاها هي يو ار على اسم اونيتي يو ار او تيتا، نسميوها او تيتا. سي تري بيان. دونك هاد المسافه او ام اشنو غادي نسميها؟ غنسميها ار. ها هي ار. بينما هاد الزاويه اللي كدور شكون هي؟ هي اكزاكتومون تيتا. ها هي تيتا. سي تري بيان. دونك هذا اللي كيكون ديما لا ميم سونس لا ميم ديريكسيون ديال هاد الفيكتور او ام كيكون ديما هو يو ار. بينما اللي كيكون بروبونديكولار عليه وكيكون في منحى الحركه هو او تيتا. او تيتا. سي تري بيان. دابا غادي نخدمو نحددو اول حاجه البوزيسيون. كيفاش نحددو البوزيسيون؟ نمحيو هادشي. الوغ او ام، لا بوزيسيون او ام.
اشنو كتساوي لنا؟ كنعرفوا ان البوزيسيون او ام، اشنو قرينا في الرابيل ماتيماتيك، اي فيكتور نقدروا نكتبوا على شكل لا نورم ديالو، لا نورم ديال او ام او ما يسمى بالموديل ديال او ام فوا اش فوا لو فيكتور يونيتير. اني نسولك شكون هو لو فيكتور يونيتير ديال او ام، تقول لي يو ار. يو ار سي تري بيان، نقولك سي تري بيان. دونك احنا حددنا او ام، شي حاجه بسيطه بزاف. شكون هي او ام؟ دونك هي ار. دونك هذه شنو كتساوي لنا؟ هي المسافه ار فاش في او ار، حيث ان هذه المسافه ار تتغير بتغير الزمن، يعني بتغير الحركه. جات ام هنا تغير لنا ار، لا ميم شوز بالنسبه لتيتا. دونك هنا راه كتبناها، غنعاودو نكتبوها. يعني الا درت ان دي دو تيتا على دي دو تي تقول لي ايكال تيتا بوان، ما تقوليش صفر. وبالنسبه للمسافه دي دو ار على دي دو تي ما تقوليش صفر، قول لي ار بوان. راه شحال من واحد كيشوفها مسافه كيقولك راه كونستونت ثابته، دونك راه ايكال زيرو. لا، دونك هاد المسافه متغيره. سي تري بيان. الوغ دابا اجي نحسبوا الفيتاس. الوغ باش نحسبوا الفيتاس ضروري اننا غادي نديروا الاشتقاق. اشنو كيساوي لنا الفيتاس؟ الفيتاس ها العلاقه ديالو، الفيتاس كيساوي لنا دي دو هاي فيتاس. وي فيتاس كتساوي لنا الاشتقاق ديال البوزيسيون ديال لي فيكتور بوزيسيون. دونك او ام كنديروا الاشتقاق ديال او ام. سي تري بيان. هذا هو الفيتاس. الفيتاس دونك اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا لا ديريفي ديال لا فيكتور بوزيسيون. سي تري بيان. دونك باش نحددوا حنا القيمه نتاع الفيتاس ضروري نشتقوا دي دو او ام. او ام عندنا ها هي، دونك غادي نشتق. دونك حيت غنكتب لك ان الفيتاس في تقول لي ايكال دي على دي دو تي ديال اش؟ ديال ار فوا او ار. دونك هنا شنو عندنا؟ راه يو ار. يو ار هاد الفيكتور هذا فيكتور يونيتير. سي تري بيان. اكزومبل جات لو بوين ام هنايا، شو معايا مزيان. لو بوين ام هنايا هذه هي او ام. سي تري بيان. حيت نقولك حدد ليا هذاك لا ديريكسيون اي لو سونس ديال لا فيكتور يونيتير او ار. تقول لي كيمشي نفس الاتجاه والمنحى ديال او ام، تقول لي كيمشي هكا او ار. غادي نقولك حدد ليا او تيتا، تقول لي على حساب كيكون بروبونديكولير افيك او ار وفي المنحى ديال الحركه. المنحى ديال الحركه هو تيتا. دونك تقول لي دايره هكا عموديه عليها تيتا او تيتا او تيتا. سي تري بيان. اشنو كنلاحظوا؟ تغير الحركه. اشنو كيتغير؟ تغير المنحى كيتغير السونس والديريكسيون، يعني كيتغير لنا الاتجاه والمنحى ديال او ار. شوف او ار كي كانت، شو كي ولات، شو كي كانت في الاول، شوف فين مشات. يعني كتغير، يعني فاريابل. يعني انا حيت نجي انا نشتقها، حيت نجي نشتق او ار على دي دو تي امبوسيبل تساوي لنا زيرو. ما كتساوي لنا زيرو. علاش؟ لانها فاريابل، ما كتساوي لنا زيرو. بينما لا ميم شوز بالنسبه لدي دو او تيتا على دي دو تي ما كتساويش زيرو. علاش؟ لانها كتغير، يعني كتغير بتغير الحركه. حيت كنقولوا تغير الحركه يعني التغير الزمني، المده الزمنيه تي. سي تري بيان. الوغ تبع معايا مزيان. دونك هذه قلنا امبوسي ما كتساوي لناش زيرو، الاشتقاق ديالها ما كتساويش زيرو. سي بيان. السؤال مطروح هنايا، الاشتقاق ديال او ار او تيتا شحال كيساوي؟ هنا عندنا دو تكنيك باش اننا كنعرفوا القيمه ديال او ار او تيتا. كاينه لا تكنيك الاولى اللي كنخدموها بالنسبه للكوردوني بولار، وكاينه لا تكنيك الثانيه هي كنعتبروا ان كاين واحد الفيكتور ثالث، وكنعتبروا ان هاد الثلاثه مالهم انهم ديريكت، يعني باز اورتونومي ديريكت. دونك وكنجبدوا ما يسمى بلا فيكتور روتاسيون، ومنها كنقدروا نجبدوا هاد الاشتقاقات. اجوغ الوغ نبداو دابا نحاولوا اننا نبينوا هادشي اللي قلنا كامل. الوغ نحيو هادشي ونبداو. الهدف ديالنا فهادي هو نحسبوا الاشتقاق ديال هذا والاشتقاق ديال هذا شحال كيساوي. الطريقه انا ما بغيتكش تحفظ، انا بغيتك تفهم. اما الحفاظه ما عندنا ما نديرو بها، اغلبيه كيحفظ هادشي مزيان. تبع معايا. الوغ نكتبوا النتائج. دي دو او ار على دي دو تي كتساوي لنا تيتا بوان في او تيتا. سي تري بيان.
بينما دي دو او تيتا على دي دو تي كتساوي موان تيتا بوان او تيتا او ار. سي تري بيان. الوغ ركز معايا. دونك هادي كيفاش لقيناهم، هادشي اللي غادي نحاولو نديمونطريو حنايا. هادشي الهدف ديالنا هو نلقاو هذا. اول حاجه تبع معايا، غادي نحسب الاشتقاق دي دو او ار على اش، على بدايه ماشي بالتي، بتغير الزاويه تيتا، بتغير الزاويه تيتا. صافي سي تري بيان. شنو كتساوي لنا؟ الوغ هادي كتساوي لنا توجور عقل عليها، كتساوي لنا او تيتا، او تيتا. وهذه قاعده، يعني ان باش نحدد ان او ار، شو معايا الاشتقاق ديال او ار، الاشتقاق ديال واحد لا فيكتور يونيتير هي شكون هو؟ بدلاله تيتا، الدوران، الحركه بدلاله الدوران تيتا. المنحه ديال كنحددوا على حسب المنحه ديال الدوران. هو دونك الاشتقاق ديال او ار هو لا فيكتور يونيتير لو بروبونديكولير عليه وكيكون في المنحى الدوران ديالو. يعني او ار شكون هو لو فيكتور يونيتير اللي كيكون بروبونديكولير عليه وكيكون في منحى الدوران؟ هو في منحى الدوران. فين منحى الدوران الاتجاه داير هكا، هي او تيتا. داكشي علاش كتبت او تيتا. دونك هنايا دي دو او، دي دو او تيتا على دي دو تيتا اشنو كتساوي لنا؟ نفس الحاجه. دونك او ار هو اش؟ الاشتقاق ديال او تيتا هو لا فيكتور يونيتير مالو العمودي عليه هو شنو؟ وفي اتجاه الحركه. في رأي اتجاه الحركه هكا، يعني هو هذا العكس ديال هذا. هو هذا شكون هو؟ هذا هو العكس ديال هذا، هو موان او ار. صافي يعني هنايا موان او ار. سي تري بيان. دونك انا ما بغيتش تحفظها بهاد الجمل، انا بغيت نديمونطريو عليها، نمونطريو علاش هادي سوات لنا هادي وعلاش سوات لنا هادي. تبع معايا، غادي نحاول ان هادي نجيبوهم هنايا. تبع معايا، غنحاول ان ها هو. دونك هاد لاكس فيكس غادي نجيبوه، هاد اي و جي غادي نجيبوه هنا، نديرو لها ازاحه، غتجي لنا اي هكا. متفق معايا؟ والجي غتجي فين؟ هكا. سي تري بيان. اشنو ما بين الزاويه اي، هاد الزاويه اي والجي اشنو بيناتهم؟ الزاويه تيتا، ها هي تيتا. دونك نجيو نرسموها هنا باش تبان. الوغ اشنو قلنا ان هادي هي اي، ياك؟ دونك هايا شكون اللي بروبونديكولار افيك اي؟ هي جي. سي تري بيان. دونك هادي اللي نكتب هنا مهمه، ركز معايا. دونك ولا فيكتور اللي بيناتهم شكون اللي قلنا؟ هي او ار، ها هي او ار. سي تري بيان. وهنا لا فيكتور اللي ما بين هادو شكون هو؟ هو او تيتا، او تيتا. سي تري بيان. دونك هاد الزاويه اللي عندنا هنايا تيتا راه هي اكزاكتومون هي هادي. مزيان. اشنو قلنا؟ الزاويه تيتا هي اللي ما بين اش؟ ما بين لاكس او اكس وما بين اش؟ وما بين او ام. او ام راه هو اكزاكتومون او ار، لان هذا اونيتي ليه. دونك تيتا هنا راه هي تيتا اللي هنايا. دونك اجي دابا الى عندنا اي هنايا شنو غتكون عندنا هنا؟ موان اي العكس، لان هذا هو لو بوين نسميوه او، الاوريجين. سي تري بيان. دونك اجي دابا نحاولوا اننا نحددوا اي و جي وكذا، نحددوا عفوا او ار او تيتا اون فونكسيون ديال اي و جي. صافي. الوغ غادي نلقاو لو فيكتور يونيتير او ار، ها هي او ار اون فونكسيون ديال اي و جي. تبع معايا، الا درنا لها اسقاط على اي اشنو تعطينا؟ الضلع المقابل، الضلع المحايد، يعني كوس، يعني كوس تيتا فاش؟ في اي، في لا فيكتور اي، بلوس لا ميم شوز هنايا. اشنو غنديروا؟ اسقاط، غنديروا اسقاط على هاد اللاكس هذا ديال الجي. يعني شنو غتعطينا ها هي تيتا هنايا، لان تيتا هي كانت هنا تكون هنايا. الضلع المقابل يعني سينوس تيتا اش جي، لا فيكتور جي. احنا درنا الاحداثيات، احنا جبدنا او ار اون فونكسيون ديال اي و جي. اجي دابا نشوفوا او تيتا شنو كتساوي لنا. او تيتا لا ميم شوز غنسقطوها على هذا ونسقطوها على اكريك. الوغ الا سقطنا على اكس اشنو غتعطينا؟ غتعطينا الضلع المقابل يعني سينوس تيتا، ولكن هنا شنو نسقطو في موان اي، يعني غتعطينا موان اي. سي بيان. بلوس هذا عاوتاني غنسقطوه هنايا، غتعطينا الضلع المحايد يعني كوس تيتا فاش؟ في الجي. سي تري بيان. الهدف ديالنا هو نستنتجو هاد لا ريلاسيون هادي بلا ما نحفظوها بدوك الجمل اللي قلت لك. دونك تبع معايا. دونك غادي نديرو دي دو او ار على دي دو تيتا. مزيان. غنشتقو هذا بارابور ا تيتا.
مزيان. اشنو تساوي لنا؟ يعني كلشي كونستونت الا تيتا اللي فاريابل هي اللي غادي نشتقوها. دونك غنشدو او ار غنشتقوه. الا جينا نشتقو هادي اي بالنسبه لتيتا راه كونستونت يعني صفر. الاشتقاق ديال الكوس تيتا شحال هو؟ غتقول لي موان سينوس تيتا، يعني موان سينوس تيتا فاش في اي لان اي كونستونت. مزيان. غتقول لي بلوس وي الاشتقاق ديال جي صفر. عفوا الاشتقاق ديال صفر وي صفر لان هنا الضرب ديالو فونكسيون. دونك غنديرو الاشتقاق ديال سينوس تيتا فوا اي ياك بلوس الاشتقاق ديال اي فوا سينوس تيتا. الاشتقاق ديال اي راه زيرو يعني هذا كتمشي للزيرو كتبقى لنا غير هاد العباره هادي. دونك الاشتقاق ديال سينوس تيتا هي الكوس، هي كوس تيتا فاش في اي في الجي عفوا في الجي هنايا جي في الجي. مزيان. شكون هي هاد الكتابه هادي؟ هاد الكتابه شكون هي؟ راه هي هادي. دونك هادي شنو كتسمى هنا؟ او تيتا. نفس الفكره غنديروها بالنسبه ها نتايا حنا لقينا انها كتساوي او تيتا. نفس الفكره غادي نديروها بالنسبه باش ما نطولوش في الكل. غادي نشتقو دي تيتا على دي تي غادي نلقاو لا ميم شوز انها كتساوي موان او ار. صافي سي تري بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا منين كيفاش ديمونطرينا على هادي، ولكن نتايا خاصك تعرف كيفاش ديمونطرينا عليها وتكون حافظها ضابطها نتايا. سي تري بيان. الوغ نمحيو هاد الديمونستراسيون ونكملوا الكور ديالنا. ركز معايا مزيان. الوغ حنا اش منها نقلبوا على الاشتقاق هذا دي دو او ار على دي دو تي. هذا هو الهدف ديالنا. اشنو كيساوي لنا؟ هذا راه كيساوي لنا دي دو او ار على دي دو تي ياك فوا اش فوا دي دو تي على دي دو تي. سي تري بيان. لا دي دو تيتا على دي ندخلو تيتا عفوا دي دو تيتا على تيتا على دي دو تيتا. سي بيان. اشنو عندنا؟ دي دو تيتا على دي دو ايكال ان و ان في هذا. دونك هذا ما درنا والو دابا. دونك غادي نروبلاسيو هادي نجيبوها لهنا وهادي نجيبوها لهنا. يعني تعطيك دي دو او ار على دي دو تيتا فوا اش فوا دي دو تيتا على دي دو تي. مزيان. هادي عارفين النتيجه ديالها شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا او تيتا. وهادي نسبقوا هادي شنو كتساوي؟ الا اشتقينا تيتا اشنو تعطينا؟ تيتا بوان لانها ماشي فاريابل، لانها فاريابل ماشي كونستونت. صافي هادشي راه شرحنا. يعني تيتا بوان فوا اش فوا دي دو او ار على دي دو تيتا. هادي شحال كتساوي؟ ها هي كتساوي او ار او تيتا. سي تري بيان. دونك حنا استنتجنا. سي بيان لا ميم شوز هنايا. غادي نديرو نفس الفكره دي دو او تيتا على دي دو تي. نفس الفكره تعطيك دو دو اي تيتا على دي دو تي. غندخلو دي دو تيتا على دي دو تيتا. الوغ غنروبلاسيو هنايا تعطيك دي دو او تيتا على دي دو تيتا فوا دي دو تيتا على دي دو تي. مزيان. شحال كتساوي لنا هادي؟ هادي كتساوي لنا تيتا بوان. مزيان. وهادي هي موان او ار. يعني تعطينا او ار ونزيد واحد الموان يعني موان تيتا بوان او ار. ها هي موان تيتا بوان او ار. دونك نتمنى انكم فهمتوا لا تكنيك كيفاش جبدنا هاد القيم هادو. كاينه واحد لا تكنيك اللي غتبقى تخدم بها بزاف. هادشي راه ما بقاش تخدم به. انا هي قلت لك علاش؟ لان في لي كوردوني بولار ما كيفترضوش واحد اللاكس ستات فهمتي. دونك ولكن في لو كوردوني كارتيزيان في لو كوردوني كارتيزيان لو كوردوني سيلندريك سفيريك غتبقى تخدم هاد لا تكنيك اللي غنوريك دابا. الوغ غنمحيو هادشي. طولنا شويه في الكل ولكن الاهم وهو انك تفهم كل شيء. اي حاجه تحطات لك في الورقه تفهمها. ما بقاش في انني نختصر الوقت اكسيتيرا. دونك المهم هو انك تفهم. الوغ نكملوا. قلنا اننا نستنتجوا هادو بالطريقه الثانيه باستخدام ما يسمى لي فيكتور. نكتبوا هنايا فيكتور روتاسيون. لا فيكتور روتاسيون اوميغا. لا فيكتور روتاسيون اوميغا. دونك للصراحه هاد لا فيكتور روتاسيون اوميغا سي سامبلومون كنقدروا نحددوا به هاد الاشتقاقات. اكزومبل دي دو او ار على دي دو تي اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا لا فيكتور روتاسيون برودوي فيكتوريال او ار. سامبلومون كنحسبوها وكنلقاوها لا ميم شوز. هنايا دي دو او تيتا على دي دو تي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لا فيكتور روتاسيون برودوي فيكتوريال او تيتا. صافي سي تري بيان. الوغ لا ميم شوز غادي نديرو هنايا لا فيكتور روتاسيون تيتا. خاصنا نلقاو شكون هو. ركز معايا مزيان. غنحاول انني نعاود نرسم هذا باش نفهمو هاد البارتي مزيان.
الوغ عندنا لاكس ها هو اكس ايكغيك، هذه هي لو بوين ام. مزيان، عندك او ام او ام سي تري بيان. هذا هو الحركه سميوها تيتا. اشنو قلنا؟ قلنا ان هاد المسافه هذه اللي هنايا مالها سميتها او ار، واللي عموديه عليها في الحركه اش تسمى او تيتا. او تيتا سي تري بيان. الوغ هنا ركز معايا، كنزيدو واحد العنصر ثالث فين راه داير هكا. دونك هكا يعني شنو؟ يعني عندنا متجهه او ار او تيتا، وهذا مالو داخل. يعني هنايا غادي يكون اكزومبل هكا داخل واحد لو بوين داخل. صافي غادي نسميوه انا او زد اكزومبل او زد. صافي واحد الفيكتور اونيتير ثالث زدناه، اونيتير او زد زايد هكا. مزيان. الوغ شنو كنشوفو؟ لا فيكتور روتاسيون شكون هو؟ سي سامبلومون كيساوي لنا اشنو؟ كيساوي لنا الاشتقاق ديال هذه ديال الدوران تيتا. ها هي تيتا بوين فاش في داك اللاكس فاش كيدور عليه ديك تيتا. اكزومبل عندنا هذا هو او ام، ها هو او ام. اشنو كيدير؟ كيدور هكا. صافي كيدور على من كيدور؟ ها انت هذا هو او ام، هذا هو بالزرق، ها هو كيدور على من كيدور على واحد اللاكس داير بحال هكا، نقولوا خارج بحال هكا. ها هو اللاكس خارج بحال هكا. دونك هذا هو او ام كيدور عليه. يعني علاش كيدور هاد التيتا هادي؟ هاد التيتا علاش الدوران كدور على واحد اللاكس. هاد اللاكس هو اللي افترضنا سميناه او زد. فهمتي؟ فواحد لو بوين يعني خارج هكا، خارج. مزيان، يعني سميوه او زد. دونك هو هذا او زد، او زد عفوا او زد افترضنا انه كيساوي او زد. وشنو قلنا ان هاد لا فيكتور بثلاثه مالهم، فانهم لي فيكتور اورتونورمي ديريكت. صافي، حيت كنقولوا اورتونورمي ديريكت يعني ان هاد لا فيكتور بثلاثه مالهم، يعني كيتكتبوا على شكل او ار. داكشي درنا في الرابيل ماتيماتيك، داكشي علاش قلت لكم خاصكم ضابطين الحصص الفايتين. او ار كتعطيك او او تيتا. دونك هادي او تيتا ياك، او تيتا شنو كتعطيك؟ كتعطيك او زد، او زد كتعطيك او تيتا. يعني الا درت او ار، الا درت هنايا او ار، ها هي الا درت او ار برودوي فيكتوريال او تيتا، اشنو غتعطينا او زد. صافي، دونك هادشي راه شرحناه في الرابيل ماتيماتيك. يلا نكمل. اشنو قلنا الا بغينا نحسبوا الاشتقاق ديال دي 2 او ار على دي 2 تي، اشنو كتساوي لنا لا فيكتور روتاسيون اوميغا فاش في لا برودوي فيكتوريال ديال او ار. سي تري بيان. شكون هو لا فيكتور روتاسيون؟ هو باش كدور هنا روتاسيون، باش كدور ديك الزاويه كنديروا لا تيتا بوين، ها هي فوا داك اللاكس اللي كيدور عليه، داك الفيكتور يونيتير اللي كيدور عليه ديك تيتا. علاش كدور هاد تيتا هادي؟ كدور على واحد خارج، واحد اللاكس خارج وكدور عليه. سي سامبلومون سميناه او زد. او زد سي تري بيان. الوغ هنايا ركز معايا، هنايا دونك وي، دونك هنايا دونك انا درت هكا. دونك هنايا او ار او تيتا، دونك هذا كيكون مالو خارج او ار او تيتا، وهذا الثالث كيكون خارج ديما على هاد لا فوسون هادي كتشوف. ها او ار ديما كتسمي هذا او ار او تيتا، وهذا كيكون خارج. اما الا كانت او تيتا في الجهه الاخرى دير او ار، ها هي، ودير او تيتا، دونك غادي يجي داخل، يعني الا درتي او ار او تيتا هيجي هذا داخل. دونك هادي بوين يعني خارج. اما حيت كيكون داخل كنمثلوه بحال هكا، بحال قلتي شي كيقولوا له داك مسمار، حيت كضربو كيكون هاد المركز بحال هكا. وحيت حيت كيكون خارج كيكون على حساب بوين، واحد لو بوين ماضيه كتكون خارجه. صافي، دونك هذا راه خارج باستعمال طريقه الاصابع. ها هي ها او ار او تيتا، وها هي او ار ديما هاد الكبير، او تيتا هي هادي، وهذا هو الزد ديما خارج. صافي، راه الا كان في اتجاه الاخر هنا تكون موان، لا فيكتور روتاسيون تكون بالموان. علاش؟ لان حنا افترضنا ان هذا داخل، ولا تفترضوا انت خارج اكسيتيرا وتخرج وتخدم بها. الوغ دونك هادشي غنتعمقوا فيه، هاد الفيكتور روتاسيون غنتعمقوا فيه بزاف في هذاك في لا كوردوني سيلندريك اكسيتيرا. تفهموا مزيان، ما تلقاش مشكل فيه. صافي مزيان. اشنو قلنا؟ يعني ها هي لا فيكتور روتاسيون، حنا
رمزنا لهادي برودوي فيكتوريال اش او ار. مزيان. اشنو قلنا؟ اشنو كيساوي لنا هذا؟ تيتا بوين او زد برودوي فيكتوريال او ار، ها هي او زد او ار اشنو كتعطينا؟ او تيتا، ها هي او تيتا. سي تري بيان. حنا استنتجنا دي دو او ار على دي دو تي كتعطينا تيتا بوين او تيتا. لا ميم شوز بالنسبه لدي دو او تيتا على دي دو تي. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لا فيكتور روتاسيون برودوي فيكتوريال او تيتا، ياك او تيتا او تيتا شنو كتساوي لنا؟ هذه تعطينا تيتا بوين او زي برودوي فيكتوريال او تيتا. سي تري بيان. اشنو كتساوي لنا؟ دونك هذه مع هذه او زد او تيتا راه العكس. شوف السهم فين ماشي هنا، او زد او تيتا تعطينا موان او ار، يعني تعطينا تيتا بوين موان او ار. او ار صافي. علاش موان؟ لان مشى في عكس الحركه، لان قلنا هذا البلوس، اما العكس كيعطينا لموان. سي تري بيان. دونك هادو هما جوج طرق كيفاش استنتجنا هاد القيم هادي. مزيان. الوغ وانا كنفضل لا فيكتور روتاسيون نضبطها مزيان، ولا باستخدام ديك الطريقه اللي قلت لك، ولكن فيها بزاف د الاشتقاقات اكسيتيرا. سي تري بيان. الوغ نمحيو ونكملو. ولا باستخدام ديك الجمله اللي قلت لك، يعني انه عندك ثلاثه د لي ميثود، اما باستخدام جمله، اما باستخدام الاشتقاق، اما استخدام، يعني ان باش نحددوا الاشتقاق ديال او ار هو شكون لا فيكتور انيتير اللي في منحى الحركه اللي عمودي عليه، وفي منحى الحركه هو منحى الحركه وعمودي عليه هو او ار، يعني الاشتقاق ديال هذا يعطينا او ار دي دو تيتا، وكتحسب وكتدخل دي دو تي على دي دو تي وتلقى هذه، كتدخل دي دو تيتا على دي دو تيتا وتلقى هذه العباره. لا ميم شوز هنايا، اذا بغينا هذا يعطينا موان او ار، يعني الاشتقاق دي دو او تيتا على دي دو تيتا على دي دو تيتا فانها كتساوي لنا موان او ار، يعني لا فيكتور اللي هو انيتير او بروبونديكولير معاه وكاين في اتجاه الحركه هي موان او ار. ومن هنا عاوتاني صافي، من هنا كتدخل هذا، كتدخل دي دو تي دي دو تي وتعطيك تيتا بوان. دونك هنا دونك هذه كتدخلها دي او تيتا، كتدخلها دي دو تي هنايا فوا دي دو. دونك دخلنا وي بغينا نحسبو دي دو تيتا اشنو غنضربوها في دي دو تيتا على دي دو تيتا، وغادي ندخلو هذه هنايا وهنايا تعطيك دي دو تيتا على دي دو تيتا فوا دي دو تيتا على دي دو تي. دونك هذه ها هي، دونك وهذه كتعطيك تيتا بوين. دونك كنلقاو هذا التعبير هذا. سي تري بيان. دونك هادشي راه ساهل بزاف، يعني خاصك غير انك تركز وتخدم بزاف التمارين وما غاديش تلقى اي مشكل بالنسبه للكوردوني بولير. دابا غنشوفوا لا غولاسيون ما بين لا كوردوني بولير و لا كوردوني كارتيزيان. الغولاسيون بيناتهم. الوغ عندنا ان اشنو قلنا ان كوردوني كارتيزيان. نمحيو هادشي نكملوا بعدا ما كملناش لو كوردوني بولار. نحسبوا لا فيتاس. الوغ لا فيتاس في اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا الاشتقاق ديال لا فيكتور بوزيسيون او ام على دي دو تي. اشنو كتساوي لنا الاشتقاق ديال هذا؟ الاشتقاق ديال هذا كان شكون هو الاشتقاق دي دو ار على دي دو تي فوا يو ار بلس الاشتقاق بلس ار فوا الاشتقاق ديال او ار علاقه ديال الاشتقاق ديال الضرب. سي بيان. دونك هادي شنو كتساوي لنا؟ الاشتقاق ديال ار هو ار بوين او ار مزيان بلس الاشتقاق ديال او ار على دي دو تي، ها هي تيتا بوين، يعني تعطينا ار تيتا بوين او تيتا. حنا حسبنا الفيتاس. دابا اجي نحسبوا لاكسيليراسيون. باش نحسبوا لاكسيليراسيون اوميغا. هاد اوميغا شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا الاشتقاق ديال الفيتاس. مزيان. ولا اشتقينا الفيتاس يعني بحال الا اشتقينا جوج مرات هكاك لي فيكتور دو بوزيسيون. سي تري بيان. اشتقيناه جوج مرات. مزيان. الاشتقاق الاول راه حسبناه، كنشدو هذا كنعاودو نشتقوه. يلا اجي اشتق معايا. غنشتقوا هاد العنصر الاول. يلا تبع معايا. الاشتقاق ديال هذا هو الاشتقاق ديال هذا هو ار دو بوين. حنا اشتقيناه فاش؟ في او ار. مزيان. بلس اشنو ار بوين
فاش في الاشتقاق ديال هذا غنسميوه دي دو او ار على دي دو تي من بعد نعوضو مزيان بلوس. هنا عندنا ثلاثه ديال لي فونكسيون، يعني غادي نديرو اشتقاق ديال هذا فهذا، الاشتقاق ديال هذا اكسيتيرا. الاشتقاق ديال ار هو هي ار بوين فاش في هادشي اللي عندنا تيتا بوين او تيتا بلوس ار غتبقى كما هي، غنديرو الاشتقاق ديال تيتا عاوتاني، تيتا تولي تيتا دو بوين ياك او تيتا. مزيان ما كندير والو دابا، كندير غير الاشتقاق شي حاجه ديال الباكالوريا هادي. دونك ار و تيتا بوين اشتقيناهم بعدا في الاول غادي يبقاو كما هما، غتبقى غير هادي مثلا ما اشتقينا نديروها دي دو او تيتا على دي دو تي. مزيان غادي نجيو ان لاكسيليراسيون شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ار تيتا دو بوين او ار سي تري بيان بلوس ار بوين او ار الاشتقاق ديالو هذاك تيتا بوين او تيتا. مزيان بلوس ار بوين تيتا بوين او تيتا بلوس ار تيتا دو بوين او تيتا بلوس ار تيتا بوين الاشتقاق ديال دي دو او تيتا على دي دو تي هي هادي، هي موان، يعني تعطينا موان تيتا في تيتا تعطينا تيتا او كاري ياك في او ار دونك احنا حسبنا لاكسيليراسيون. هنا نقدروا اننا ضروري اننا صحاب او ار نجمعوهم في بلاصه وصحاب او تيتا نجمعوهم في بلاصه. صحاب او ار ها هما هاد الجوج، يعني غادي نجمعوهم. لاكسيليراسيون ديالنا شنو كيساوي ار دو بوين موان ار تيتا بوين او كاري فاش في او ار سي تري بيان بلوس الوغ دابا صحاب او تيتا يعني تيتا بوين ار بوين تيتا بوين سي تري بيان، يعني مشات لنا هادي بلوس ار بوين تيتا بوين اشنو عندنا هنا ار بوين تيتا بوين ار بوين تيتا بوين يعني جوج مرات صافي، جوج مرات يعني جوج مرات. دونك هادي كتساوي لنا جوج مرات ار بوين تيتا بوين. دونك مشاو هادو بقات لنا هادي بلوس ار تيتا دو بوين اشنو او تيتا. دونك احنا حسبنا لاكسيليراسيون شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ دونك خاصك ضروري انك تكون ضابط الاشتقاق باش ما توقعش في الاخطاء وصافي في الحساب. سي بيان وهذا الشيء ما الناس ما تحفظوش. دونك راه شحال من واحد كيحفظ لنا كيحفظ هاد القواعد هادو كيقول لك هادي كتساوي هادي، كيحفظها كيجي للبروف باك كيحطها. لا قرا بعدا، قرا بعدا البروبليم مزيان وشوف عاطيك بعدا واش عاطيك او ار او تيتا كيبدل لك، يقدر يعطيك او ار او تيتا، يقدر يعطيك او في او في يعطيك وي او في ويعطيك او اورو او في اورو او في اكسيتيرا، يعطيك الرموز اللي بغا هو. دونك انت خاص تخدم بدوك الرموز اللي عاطيك دونك باش انك ما توقعش فيه مشكل. دونك شحال من واحد كيحفظ غير هادشي كيجي اوتوماتيك تقلع. وكاين لي بروف اللي كيقولك خاصك ضروري تحط له هادشي مديطاي، يعني في دي تيتا طايلو داكشي ماشي اون ديريكتومون لاكسيليراسيون ار تيتا فيتاس تك تك لاكسيليراسيون تا لا وي مزيان تحفظهم باش انك في ليكزام حيت كتسالي الحساب كتسالي هادشي كتشوف واش غلطتي ما غلطتيش اكسيتيرا. دونك نمحيو هادشي. دابا غنشوفو لو كوردوني كارتيزيان ولا نشوفو بعدا لا غولاسيون ما بين لو كوردوني كارتيزيان و لو كوردوني بولار. يعني غادي نحاول انني نجبد تيتا بدلاله اكس و ايغريك و ار بدلاله اكس و ايغريك، شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ شنو عندنا هنا؟ الا درنا اسقاط لهاد لو بوين ام غتعطينا اكس، هذه هي المسافه اكس وهذه هي المسافه ايغريك. مزيان اشنو عندنا؟ عندنا كوس تيتا. كوس تيتا شنو كتساوي؟ الضلع المحايد مقسوم على الوتر، الضلع المحايد ار اكس الوتر او ام المسافه او ام اللي رمزنا لها حنا بار صافي ار. مزيان سينوس تيتا شنو كتساوي لنا؟ سينوس تيتا ها هي تيتا سينوس تيتا. دونك سينوس تيتا هو الضلع، دونك كوس تيتا عفوا راه الضلع المحايد على الوتر، سينوس تيتا هو الضلع المقابل على الوتر. الضلع المقابل هنايا هو ايغريك على الوتر هو ار. سي تري بيان.
الوغ هنايا كنستنتجو ان اكس اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ار كوس تيتا، وما بينما إيكغيك كتساوي لنا ار سينوس تيتا. شي حاجه بسيطه بزاف، حنا جبدنا اكس و ايكغيك اون فونكسيون دو لو كوردوني بولار ار و تيتا. دابا غادي نشوفو العكس، سي سامبلومون باش اننا نشوفو العكس راه سهله، حاجه سهله. دونك عندنا هذا واحد المثلث، اشنو كنعرفو ان ار او كاري، ار او كاري اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا هاد المسافه او كاري، هادي راه هي اكزاكتومون ار y au carré plus هاد المسافة au carré x au carré. متفق معايا؟ سي تري بيان. دونك ار اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لو غاسين ديال ار y au carré بلس x au carré. دونك احنا جبدنا y ار وهي المسافة او ام اون فونكسيون ديال x و y. صافي، يعني شي حاجة بسيطة بزاف. دونك بقات لنا كيفاش نجبدو تيتا، سهلة. عندنا ان كوس تيتا اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا اكس على ار. دونك ار لقيناها اون فونكسيون دو اكس و ايكغيك، يعني غادي نروبلاسيو هنا اكس، غادي يعطينا غاسين ديال ايكغيك او كاري زائد اكس او كاري. دونك احنا جبدنا تيتا. تيتا دونك كدير ارك كوس تيتا وكدير الارك هنايا وكتجبد تيتا، سي سامبلومون. دونك هذه فيما يخص تيتا اون فونكسيون. حتى السينوس لا ميم شوز نقدروا انها سينوس تيتا شنو كتساوي لنا ايكغيك الضلع مقابل على الوتر، وي. دونك يعني ان تعطينا ايكغيك على غاسين دو ايكغيك او كاري زائد اكس او كاري. شنو درنا؟ غير روبلاسينا النتيجه ديالنا، احنا لقينا تيتا اون فونكسيون دو اكس و ايكغيك. دونك هذه هي لا ريلاسيون ما بين لو كوردوني كارتيزيان و لو كوردوني بولار. الوغ نحيو هادشي. الوغ وصلنا لثالث حاجه وهي لو كوردوني كارتيزيان دو 3 ديمونسيون اكس ايكغيك زد. الوغ عندنا واحد الروبير، ها هو واحد الروبير عنده الاوريجين او، l'axe او اكس او ايكغيك او زد. دونك يعني لا ديمونسيون اللي عنده هي 3. هذا عنده اون باز، هاد لا باز ديالو هي او اي جي كا، سي تري بيان. وهاد لا باز مالها اون باز اورتونورمي ديريكت. شرحنا شكون هي باز اورتونورمي ديريكت في الامتحان، ديما كيعطيك اون باز اورتونورمي ديريكت، كتعرف ثلاثه د الحوايج، حيت كتب لك اون باز اورتونورمي ديريكت. دونك هاد اي و جي كا كتعرف عليهم ثلاثه د الحوايج. اول حاجه اورتو. اش كنعنيو باورتو؟ اورتو يعني انهم متعامدين، صافي، يعني انهم متعامدان. حيت كنقولوا متعامدان يعني الا درت اي سكالير جي اشنو غتعطينا؟ تعطينا زيرو، لان كنعرفوا ان الا درنا اي في جي تساوي لنا زيرو الا كانوا متعامدين. والجي في كا، جي في كا اشنو غتساوي لنا؟ درت هاد البوان، جي في كا تساوي لنا زيرو، و كا في اي شحال غتساوي لنا؟ غتساوي لنا زيرو. دونك هادشي كامل كيساوي لنا زيرو، صافي. يعني اورتو يعني انهم متعامدين. الو اورتو نورمي، نورمي يعني اشنو؟ نور يعني انهم مالهم ان لا نورم ديالهم كيساوي واحد. لا نورم ديال اي كتساوي لا نورم تاع جي كتساوي لا نورم ديال كا كتساوي زيرو. ثالث حاجه انه ديريكت. ديريكت اش كنعنيو بديريكت؟ يعني ان، حيت كنقولوا ديريكت يعني ان اي برودوي فيكتوريال جي غتساوي لنا كا، بينما جي برودوي فيكتوريال كا غتساوي لنا اي، بينما كا برودوي فيكتوريال اي غتساوي لنا جي، تساوي لنا جي. صافي، ديريكت يعني لا برودوي فيكتوريال. وكنا كنمثلوهم باستخدام هاد اللعيبه هادي باش تعقلوا على اي كتعطينا جي، جي كتعطينا كا، كا كتعطينا اي. دونك الا درت اي برودو فيكتوريال جي تعطينا كا، جي برودو فيكتوريال كا تعطينا اي، و كا برودو فيكتوريال اي تعطينا جي. سي تري بيان. دونك نمحيو هادشي ونكملو. دونك هذا هي الجمله ديال اوتونومي ديريكت. دونك حيت يقولك باز اوتونومي ديريكت كتعرف هاد لي كاركتيرستيك، هاد المميزات ديال هاد لي 3 فيكتور لي اونيتير اللي عندنا. صافي مزيان. الوغ نكملو، نحاولوا نرسمو هاد الروبير. ها هو الروبير او اكس او ايكغيك او زد. ها هو او ايكغيك او اكس او زد. سي تري بيان. اشنو قلنا؟ عنده لا باز ديالو اي جي كا. سي بيان.
الوغ شنو قلنا ان هذا راه كاين في واحد هاد لو بوين ام اللي بغينا ندرسو، راه كاينه في هاد لي سباس، ها اك ها زد ها ايكغيك ها اكس. فين كاينه البوين ام؟ لو بوين ام بحال قلتي كاينه هنايا. هانيستو هذا شوف معايا، لو بوين ام بحال قلتي كاينه هنايا، كاينه في هاد البلاصه هاد، صافي يعني في هاد لي سباس هذا. مزيان. الا جيت انا هاد البوين ام ندير لها الاسقاط، الا جيت انا هاد البوين ام، ها هي ام، هادي هي البوين ام اللي بغينا ندرسو، ها هي او ام، ها هي. مزيان. الا جيت ندير لها الاسقاط، خاصني ندير لها الاسقاط علاش؟ على هاد لي سباس هذا، ها هو هاد المستوى هذا. دونك هادو لاكس كونوا لنا واحد المستوى، هاد المستوى هو اللي كتسمى كوردوني كارتيزيان اكس ايكغيك، يعني اكس ايكغيك، يعني حيت غنجي نسقط انا لو بوين ام هنايا، ها هي ام، غنسقطها هنا. هاد ام هادي نقدر ندرسها انايا، هاد ام هادي كنعرف الاحداثيات ديالها، غنسقطها على هادي عمودي هنا ونسقطها على هذا عمودي. اشنو تعطينا المسافه ايكغيك والمسافه اكس. وهاد ام راه كاينه في لا كوردوني كارتيزيان اكس اكس ايكغيك اللي درسناه. يعني انا حيت نجي نقول لك انا او ام صغيره غتقول لي اوتوماتيكمون كتساوي لنا اكس اي بلس ايكغيك جي. متفق معايا؟ سي تري بيان. وإلا جينا درنا الاسقاط ديال هادي على لاكس او زد غتعطينا واحد لو بوين نسميوها اش. صافي. مزيان. اشنو عندنا قلنا؟ نحاولوا نكتبوهم هنا. عندنا ان او ام كتساوي لنا اشنو غنديرو؟ علاقه ديال شارك كما العاده، او ام صغيره ندخلو ام صغيره زائد ام صغيره ام كبيره. مزيان. هاد المسافه هادي، هذا راه بحال قلتي متوازي الاضلاع. هذا دونك هذا اللي بالزرق ها هو بحال قلتي شي متوازي الاضلاع ها هو. دونك نحاولوا نزيدو نكبروه. في الاسقاط راه كيكون عمودي، الرسم ما بينش مزيان ولكن نحاولوا نبينوه شويه. دونك غادي يكون الاسقاط ديالو هو هكا. دونك هنايا تكون عمودي، الاسقاط غادي يكون بحال هكا، هادي هي البوين اش. دونك هذا مالو بحال قلتي متوازي الاضلاع. اشنو كيعني؟ كيعني ان هاد ام صغيره ام كبيره ام صغيره نقدروا نديروا لها ازاحه ونجيبوها لهنا، يعني هي او اش، هي اكزاكتومون او اش. يعني هاد ام صغيره راه هي اكزاكتومون او اش، يعني نقدروا نديروا ان او ام صغيره بلس او اش، بلاصتها نروبلاسيوها بو اش. علاش؟ لان او اش عندها فيكتور يونيتير كا، حنا بغينا كا. دونك اشنو عندنا ان او ام اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا او ام صغيره، او ام صغيره هي اكس اكس اي بلس ايكغيك جي بلس اش بلس او اش. او اش اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لا نورم او اش فاش في لا فيكتور يونيتير ديالو هي كا. شكون هو لا نورم او اش؟ هو الزد، هو اللي سميناه الزد. دونك الزد يعني ان في لو كوردوني كارتيزيان عندنا او ام كتساوي اكس اي ايكغيك اي زد كا اكس اي ايكغيك جي زد كا. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي. سي سامبلومون شي حاجه بسيطه، وحيت كنديروا الاشتقاق تبع معايا مزيان واحد الحاجه. دابا هاد لو بوين ام الا جبتها لهنا ولا جبتها لهنا ولا جبتها لهنا ولا جبتها لهنا، واش هاد اي وجي وكا كيتغيروا؟ ما كيتغيروش. يعني ان اي وجي وكا فيكس ما كيتغيروش، يعني انهم فيكس. بما انهم فيكس يعني ان الاشتقاق ديالهم ايكال زيرو. يعني ان الا جيت ندير الاشتقاق دي دو اي على دي دو تي ايكال زيرو، والاشتقاق ديال اي جي على دي دو تي ايكال زيرو، اكسيتيرا. الاشتقاق ديال كا على دي دو تي اش كيساوي لنا زيرو. علاش؟ لانهم فيكس كونستونت، ثوابت بالنسبه لهذا الروبير هذا. يعني فين ما حركنا ام لا موفمون، دونك هاد لي فيكتور يونيتير كيبقاو كونستونت ما كيتغيروش. دونك الاشتقاق ديالهم كيساوي زيرو. سي تري بيان. الوغ نمحيو نكملوا. حسبنا دابا شنو قلنا؟ الهدف هو او ام. دابا نحسبوا لا الفيتاس. الوغ الا جينا نشوفوا الفيتاس اشنو كتساوي لنا؟ هي الاشتقاق ديال لا فيكتور بوزيسيون دي دو تي. مزيان. الا جيت ندير الاشتقاق ديال هذا شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا الاشتقاق ديال هذا، عرفتينا الاشتقاق ديال اكس دي دو تي ياك فوا اش فوا اي. متفق معايا؟ مزيان. بلس اشنو اكس في الاشتقاق ديال دي دو اي على دي دو تي، لان الضرب دو فونكسيون زائد نعتبرهم دو فونكسيون. وعندك ايكغيك و جي لا ميم شوز، دي دو ايكغيك على دي دو تي فاش في جي بلس ايكغيك في دي دو جي على دي دو تي بلس دي دو زد على دي دو تي فوا كا. مزيان. بلس
زد فوالا ديريفي ديال لا فيكتور اونيتير كا. اشنو كنعرفوا؟ هذا غادي يمشي للزيرو، هذا غادي يمشي للزيرو، هذا يمشي للزيرو. علاش؟ لان اي و جي و كا فيكس في لو كوردوني كارتيزيان. يعني غادي تبقاو لنا هاد العباره هذا. الشيخ ديال اكس، اكس مالو راه فاريابل متغير، فيما تغيرات ام كتغير لنا اكس صافي. دونك ها انت ام هي كانت هنايا. دونك حنا نديرو غير كا، نديرو اسقاط على كا صافي. الا درت اسقاط على كا تعطينا هي المسافه، تعطينا زد، هي زد. الوغ تصور ام جات لهنايا، غنديرو الاسقاط على زد اش فين تعطينا زد هي هاد المسافه. دونك زد راه فاريابل كتغير، لا ميم شوز حيت اكس غتجي لهنا، اكس غتغير، ايكغيك غتغير، اكسيتيرا صافي. يعني انها فاريابل. دونك هادي غنرمزو لها باكس بوين اي بلس y بوين جي بلس زد بوين كا. دونك هذا هو لا فيتاس اللي عندنا، هو x بوين اي بلس y بوين جي بلس زد بوين كا. سي تري بيان. وبالنسبه لاكسيليراسيون لا ميم شوز، غادي نشتقو اوميغا، يعني غادي نشتقو لا فيتاس، نشتقوه. دونك الا اشتقينا فيتاس بحال اشتقينا لاكسيليراسيون، عفوا بحال اشتقينا لا فيكتور بوزيسيون جوج مرات. دونك اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا الاشتقاق هذا جوج مرات، لان الاشتقاق ديالها صفر. اي بلس بلس y دو بوين جي بلس زد دو بوين ك، زد دو بوين ك. سي تري بيان. الوغ هذا فيما يخص لو كوردوني كارتيزيان. دونك هادشي خاصنا نعرفوه. دونك كيما شفتوا واخا طولنا في الكل، ولكن غير باش انكم تفهموا كل شيء ان شاء الله. الوغ نكملوا دابا. نشوفوا اخر حاجه وهي الديبلاسمون اليمونتير. اول حاجه خاصنا نعرفوا لاش نافعنا الديبلاسمون اليمونتير. هو اصلا تبقى تخدموه بزاف الالكتروستاتيك، لانه هو اللي كنبغيو نحسبوه بزاف لو فوليم والسورفاس اكسيتيرا. دونك عندي واحد الشكل بحال اكزومبل مربع. ها مربع سهل، هذا مربع ما كنحتاجوش باش اننا نحسبوا المساحه ديالو. السورفاس ديالو ما كنحتاجوش شي حاجه، كنديروا الضلع في الضلع باين. ولكن الا كان شكل ما عندوش واحد القاعده، يعني اكزومبل واحد الشكل اللي بحال هكا، دونك هنايا صعيب اننا نحددوا السورفاس ولا الفوليم ديالو صافي. الوغ باش نحسبوا السورفاس شنو كنديروا؟ كناخذوا واحد السورفاس صغير، واحد الجزء منه صغير، واحد السورفاس كنسميوه دي دو اس، يعني واحد السورفاس صغير منه. وهاد دي دو اس كنديروا له لانتيغرال، وكيعطينا اكزاكتومون لا سورفاس ديال هذا. كنديروا له لانتيغرال باش يعطينا السورفاس ديال هذا. لا ميم شوز الا كان هذا عباره على فوليم، كنهزوا واحد البارتي صغيره كنسميوها دي دو في ياك، وكنديروا دي دو في وكنحسبوا الفوليم ديالو، كنديروا لانتيغرال. دونك هذا هو الهدف من ديبلاسمون اليمونتير، يعني ديبلاسمون هذا هو الهدف ديالو. يعني كنحسبوا لا فوليم وكنحسبوا السورفاس ديال واحد الاشكال اللي ما عندناش واحد القواعد باش اننا نحسبوه. مزيان. الوغ غنحاولوا نديروا هاد ديبلاسمون اليمونتير بالنسبه للكوردوني كارتيزيان اي اكس باش يبان لكم مزيان. الوغ هو هذا، شوف معايا مزيان. عندك او اكس او ايكغيك، هذه هي لو بوين ام. الوغ هاد ام هادي غادي ديبلاصا، غادي تحرك واحد الشويه، يعني هاد لو بوين ام هي عندنا، هذه هي ام. هاد او ام هادي غادي تحرك، غتجي لهنايا، تحركت واحد القيمه صغيره ام بخيم. حيت كنقولوا قيمه صغيره يعني قيمه صغيره بزاف، اصغر قيمه تقدر تحرك لها تحرك. يعني تحركت واحد القيمه انت بالعين المجرده تبان لك كاع بحال ما تحركتش صافي. انت افترضها بحال هكا. غير انا في الرسم خاصني نعطي واحد السباس باش نشرح. يعني ام و ام بخيم، هاد ام تحركت وصلتنا لام بخيم. دونك هاد الحركه هادي اللي دارتها هاد لا فيكتور، هذا هو اللي كيتسمى دي دو ال، كنسميوه دي دو ال. دي دو ال سي تري بيان. وفي الرابيل ماتيماتيك راه درناه، قلناك لي إيليمون دو لا لونغور اللي عندنا دي دو ال في لو كوردوني كارتيزيان، فإنه كيساوي لنا دي دو اكس في اي بلس دي دو y في جي بلس دي دو زد
في كا. مزيان. دونك هاد دي دو اي راه هو هذا اللي درنا في ربي، حطينا علاقه نيشان دابا غادي نشرحوها صافي. مزيان. حنا دابا خدامين في لو كوردونياج، لو كوردوني اكس ايغريك، يعني ما كاينش هنا كان. اما بالنسبه لزد في لو كوردوني كارتيزيان دو اكس ايغريك زد، اما في عادي كيكون هكا بالنسبه لاكس و ايغريك، ها هو دي دو ال. الوغ هاد دي دو ال هو اكزاكتومون اللي كنرمزو له دي دو او ام صافي. هي هاد المسافه اللي تحركات دي دو او ام كتسمى يعني جزء من هاد او ام واحد صغير تحركات. مزيان. كيفاش نحددو هاد المسافه هادي؟ تبع معايا. دونك انايا الا درت الاسقاط ديال لو بوين ام هنايا اشنو غتعطينا؟ غتعطينا اكس. متفق معايا؟ سي تري بيان. وإلا درنا الاسقاط ديال هاد ام بريم اشنو هاد زد؟ هاد زد اكس تزاد واحد المسافه صغيره بزاف. فاش من لاكس هذا شكون هاد المسافه صغيره؟ هي دي دو اكس. يعني هاد البارتي هادي غنسميوها اكس بلس دي دو اكس. شكون اللي تزاد واحد المسافه صغيره من او اكس، يعني واحد دي دو اكس صغيره بزاف كنسميوها دي دو اكس. هادي تزاد واحد المسافه صغيره سمينا من او ام سميناها دي دو او ام صافي. لا ميم شوز هنايا غتعطينا هنايا ايكغيك، وإلا درنا اسقاط هنايا تزاد واحد القيمه صغيره تعطينا ايكغيك بلس دي دو ايكغيك. سي تري بيان. الوغ حنا جوينا بغينا حنايا المسافه او ام، يعني ان المسافه اش بغينا هنا؟ حنا بغينا المسافه دي دو او ام. دي دو او ام هي المسافه ام ام بريم. ام ام بريم متفق معايا؟ يعني هاد المسافه الصغيره ام ام بريم. مزيان. هاد ام ام بريم غادي نديرو لها علاقه شا، يعني غتعطينا ام اش بلس اش اش ام بريم. مزيان. الوغ بالنسبه لو بوين اش هي هادي، شوف معايا فين كاينه اش هي، دونك غنديرو بكولور اخر. ها هي لو بوين اش كاينه هنا، هي هادي اش صافي. نكبرو شويه باش تبان لكم. ها هي ام، ها هي ام بريم، ياك اش هي اللي كنعتبروها هنا، هادي هي اش. مزيان. وهادي حيت كنديرو الاسقاط بالنسبه لاكس اكزومبل، وهادي الاسقاط اشنو عطانا هنا؟ اكس، وهنا اكس بلس دي دو اكس. يعني هاد المسافه هادي شكون هي؟ هي دي دو اكس. يعني هاد المسافه ام اش شكون هي؟ هي دي دو اكس. يعني حيت كنقولوا ام اش راه هي اكزاكتومون هذا سي ان فيكتور. حنا كنهضروا على لا فيكتور عفوا، يعني لا فيكتور ديالها شنو كيساوي؟ لا نورم ديال ام اش فوا اش فوا لا فيكتور يونيتير ديالو. شكون هو لا فيكتور يونيتير ديالو؟ هو اي صافي. مزيان. ام اش راه هي ام اش، راه الا درنا لها ازاحه لهنا لا فيكتور يونيتير ديالها هي ها هي ام اش، هذه هي ام اش. سي تري بيان. بلس اش ام، اش ام هي هذه، ها هي اش ام. الا درنا لها لا ميم شوز اسقاط هنايا، ها هي ام اي. اشنو قلنا؟ قلنا ان ام ها هي يعني تعطينا ايكغيك، وهنايا تعطينا ايكغيك بلس دي دو ايكغيك. يعني هاد المسافه هادي الصغيره سميناها دي دو ايكغيك، وهاد المسافه الصغيره دي دو ايكغيك اكزاكتومون هي اش ام بريم. هي اش ام بريم، يعني لا نورم ديال اش ام بريم فوا اش فوا لا فيكتور يونيتير ديالها. شكون هو لا فيكتور يونيتير ديالها؟ هو هادي، هو لاكس هذا هو اي، هو سميتاه جي. هذا اي وهذا جي، لانه هاد جي لهنا يعني جي. سي تري بيان. شنو كتساوي لنا دي دو او ام؟ كتساوي لنا هادي اشنو عطاتنا؟ هي دي دو اكس في اي بلس دي دو ايكغيك فاش؟ في جي. سي تري بيان. يعني شي حاجه بسيطه بزاف. حنا اعتبرنا واحد لو بوين اش هنايا، دونك هاد ام اش راه هي هادي، هي هاد المسافه. شكون هاد المسافه؟ هي هاد الصغيره دي دو اكس اللي درنا هنايا، دي دو اكس هاهي. و دي دو ايكغيك هي اش ام بخي اش ام، يعني هي هادي هي دي دو اكس هاهي. يعني هنا ايكغيك وهنا ايكغيك بلس دي دو ايكغيك، يعني هادي هي دي دو ايكغيك. سي تري بيان. دونك هذا هو لا ميم شوز بالنسبه للكوردوني، بالنسبه للكوردوني كارتيزيان اكس ايكغيك باش ما نطولوش. يعني الا درنا الكوردوني كارتيزيان اكس ايكغيك زد وجاتنا البوان تم، دونك كتعطيك بلس دي دو زد في كا. هذا بالنسبه لو كوردوني كارتيزيان دو 3 ديمونسيون، بالنسبه لي 3 ديمونسيون. الوغ دابا غادي نشوفو السورفاس إليمونتير. كيفاش غنحسبو حنا السورفاس؟ الوغ تبع معايا، غنعتبرو واحد الكوب. هاد الكوب
واحد الكوب هنا، ندير واحد الكوب، ها هو نحاولوا نرسمو. دونك هذه هي لو بوين ام، صافي. الوغ هاد لو بوين ام حيت دير الحركه راه غادي ديرها في 3 ديمونسيون، يعني حيت كنقولوا 3 ديمونسيون يعني تقدر دير لنا حركه من هنا لهنا، يعني في اللاكس اسميت هذا لاكس ايكغيك غنسميوها اكزومبل ام بريم، ياك. وعندي لنا حركه من هنا للفوق، يعني من هنا للفوق في اللاكس، يعني تقدر ديرو في اللاكس زد غنسميوها ام سكوند، سي تري بيان، صافي. والحركه هكا، دونك حيت نقولوا هكا من هنا لهنا، دونك غتعطينا بحال قلتي الحركه ديال اكس، ديال لاكس اكس، يعني غادي يكون على شكل واحد كوب. ها هو نصايبو هاد الكوب هذا، دونك هكا تلقاوه في الكور ديالكم، سي تري بيان، مزيان. الوغ الهدف ديالنا هو سيرفاس إليمونتير. شكون هو السيرفاس إليمونتير؟ حيت كيقولك حسب لي السيرفاس إليمونتير. السيرفاس إليمونتير دونك هو اكزاكتومون لي سيرفاس اللي عندك. اش من سيرفاس عندنا السيرفاس الاول هو هذا السيرفاس الاول غنسميوه دي دو اس ان. السيرفاس الثاني هو هذا، دونك نشوف كولور اخر هذا هو السيرفاس الثاني غنسميوه دي دو اس 2، بينما هذا هو السيرفاس الاخر غنسميوه دي دو اس 3. دونك هادي راه واحد الاليمونتير، واحد الحاجه صغيره، داكشي علاش سمينا السيرفاس دي دو اس 1 دي دو اس 2 دي دو اس 3 اكسيتيرا، صافي. دونك الا جينا نحسبوا لا السيرفاس ديال هذا، عندنا لو بوين ام هنايا، ام تحركات الام بريم، هاد المسافه هادي اللي تحركات فاش تحركاتو في اللاكس ايكغيك، يعني هاد المسافه اللي عندنا هنايا راه هي دي دو ايكغيك، صافي. من ام بريم راه هي دي دو ايكغيك، سي تري بيان. دونك هاد المسافه هادي اللي طلع اكزومبل شي لون اخر، الوغ هاد المسافه هادي اللي مشى من هنا لهنا، هادي شنو كتسمى؟ هادي هي المسافه دي دو زد، دي دو زد هاهي زد، وهذه المسافة إيكغيك، وكاينة المسافة إكس هي هذه اللي دايرة بحال هكا، هذه هي دي دو إكس، سي تخي بيان. حنا شنو كنعرفو مزيان؟ دي دو إس أن إلا جينا نحسبو سورفاس دي دو إس أن، دي دو إس أن شحال كيساوي لنا؟ دي دو إس أن هي المساحة ديال هاد المربع هذا، صافي. يعني كيساوي لنا هاد الضلع في هاد الضلع ديال هاد المستطيل، يعني هاد الضلع في هاد الضلع. شكون هو هاد الضلع؟ هو دي دو إيكغيك. فاش في هاد الضلع هو دي دو زد. دونك حنا جبدنا دي دو اس، الوغ جبدو دي دو اس 2. شنو كتساوي دي دو اس 2؟ هي هاد المساحه اللي هنا، يعني هاد الضلع دي دو اكس في دي دو زد، دي دو اكس في دي دو زد، يعني هذا في هذا، سي تري بيان. الوغ دابا اشنو بقى لنا؟ دي دو اس 3. اشنو كتساوي لنا دي دو اس 3؟ يعني هاد الضلع هذا شكون هو دي دو ايكغيك، فاش في هاد الضلع هذا هو اكزاكتومون دي دو اكس. دونك احنا جبدنا لي سورفاس، هادو هما اللي كيتسموا لو سورفاس اليمونتير. دونك لو سورفاس اليمونتير عندنا دي دو اس 1 دي دو اس 2 دي دو اس 3. لا الصالح هذا دونك اللي حسبنا السورفاس وكان عندنا واحد الحجم نيت كبير بحال هكا، ياك. دونك هذا كنديروا لانتيغرال وكيعطينا السورفاس ديال الحجم اللي بغينا نحسبو او داك الشكل اللي بغينا نحسبو اللي كيختلف، سي تري بيان. بالنسبه الى بغينا نديرو لي فيكتور لهذا راه ساهلين، شوف معايا. الوغ رسموا هاد الكوب باش يبان لكم اكزومبل بحال هكا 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 اكسيتيرا تقريبا، صافي. الوغ شوف اكزومبل هاد السيرفاس هذا، لا فيكتور اللي كيكون ماشي مع هاد دي دو اس، هذا فيكتور دي دو اس فين كيكون ديما خارج او بروبونديكولار على السطح. هذا هو السطح خارج منه، ها هو خارج. اش من هذا دي دو اس 3؟ هذا هو دي دو اس 3 الاتجاه ديالو. دابا حنا كنشوفوا الاتجاه بحال هذا سميتو دي دو اس 1. اشنو كيكون خارج منه بروبونديكولار عليه، ها هو خارج منه، هذا كيتسمى دي دو اس 1. هذا هو دي دو اس 2. شنو غادي يكون خارج منه، يعني غادي يكون داير هكا، هذا هو دي دو اس 2،
الاتجاه ديالو. سي تري بيان. الا جينا لهنايا دي دو اس ها هي، يعني الاتجاه فين غادي يكون؟ غادي يكون خارج منه، مساحه خارجه منه. سي تري بيان. حيت كنقولوا دي دو اس ان دونك غادي يكون في لاكس اي، ها هو خارج هكا. دونك هذا باش نرسموه راه داير بحال هكا، الرسم ديالو داير بحال هكا باش نرسموه مزيان هكا كيكون في الكور، باش يكون بحال هكا هكا بحال هكا تقريبي وصافي. دونك بحال هكا نقولو. دونك حيت جيت ترسم هذا البروتوكول كيكون بحال هذا هو دي دي اس صافي خارج منه دي دي اس يعني ماشي مع اي، كيكون ماشي مع اي. دونك هذا هي الرسم التقريبي، داكشي علاش ما جاش داكشي اكزاكت. دونك هذه هي لا فيكتور يونيتير ديال هذا اللاكس. دونك هذه غتكون عندنا بي. بالنسبه لدي دو اس 2 في راه دي دو اس 2 ها هي. دونك غادي يكون خارج دي دو اس 2 غادي يكون خارج بحال هكا عمودي، يعني غادي يكون هكا عمودي على هذا. دونك هذا هو دي دي اس 2. دونك اشنو غادي يكون اون باراليل مع هذا اللاكس هذا. شنو جي، يعني هنا غادي يكون جي لا فيكتور جي، والزيت راه غادي يكون طالع هكا الفوق باينه هذه سطح هكا طالع الفوق. دونك غادي يكون مع الزيت، غادي يكون مع الزيت. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. بالنسبه للسيرفاس، بالنسبه للفوليم لا ميم شوز. ها حنايا نجيو هنايا. دونك اخر حاجه بقات لنا فوليم اليمونتير. دونك هنايا فوليم اليمونتير. بالنسبه لا فوليم اليمونتير راه ساهل، هو الحجم. دونك الا درنا دي دو في اشنو كيحاوي؟ كيساوي دي دو اكس فوا دي دو ايكغيك فوا دي دو زد صافي. الوغ الحجم ديال هاد الكورب هذا راه باين، هو هذا دي دو ايكغيك ها هي فوا دي دو زد فوا دي دو اكس، حيت كدير هذا فوا هذا فوا هذا كيعطيك الحجم ديال هاد الكورب هذا اللي درنا سي سامبلومون. دونك هذا هو كيتسمى لنا السيرفاس. كيفاش لقينا هادي؟ ساهله انت. الوغ الحجم ديال هذا اش كيساوي؟ الحجم هو المساحه ديال هذا المستطيل هذا اللي بالاحمر. ها انت المساحه ديال هذا المستطيل ياك، الا درنا المساحه ديال هذا المستطيل وضربناه في هاد دي دو اكس غادي يعطينا المساحه ديال هذا كامل، يعني مساحه يعني الحجم ديال هذا كامل. داكشي المساحه ديال هذا المستطيل فاش في هاد دي دو اكس باش يعطينا الفوليوم. يعني المساحه ديال هذا هو دي دو اس 1 فوا اش فوا دي دو اكس. سي تري بيان. دي دو اس 1 اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا دي دو ايكغيك في دي دو زد فوا دي دو اكس. دونك هاي سي تري بيان. الوغ هادشي اللي كاين في هاد الكور. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله نتاع الكور ديال لا ميكانيك دو بوين ماتيريال.